يلا يلا، خلينا نوريكم الافتتاح تاعنا كاع واش فيه. خاطر درت التكميم ودارت ما نعرفو شنو. هادو بداو يهبلوا هادوما. Alors سيداتي اوانسي سادتي، اهلا وسهلا بكم اينما كنتم. نوري لكم واش كاين كامل. Bon، نروحوا. رمضان كريم، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة ولهنا. OK، رمضان على الابواب، ما بقاش بزاف. نوريكم les services اللي كاينين، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي لهنا، كاين هاد le service هذا يجوا فيه هاد الكيسان هادوما تاع رمضان كريم، ويجي فيه le bol تاع الشوربة والطبسي تاع الجواز والطبسي التحتاني. Voilà، يجوا فيه ستة. وزدت درت معاه هادوما تاع ال flan اللي يجوا تاع ال flan، درت معاهم les cuillères في ال doré و les cuillères تاع ال flan و les fourchettes. هادو انا كونتهم لكم un ensemble، يعني هاد l'ensemble يتباع هكذا. مدام شينتي، خلاص قلنا ايه شينتو، مازالني مريضه. خلاص، خزو الشيطان، c'est bon. خلونا نوري لكم ومن بعد سهل. D'accord، ما عندي لا جرثومة المعده، les analyses تاوعي راهم كاع ملاح. قلت لكم انا نستناو l'hépatite ال B وال C، هذا ما كان، نستناوهم يولوا من فرنسا. اذا خرجوا تاني ما كاين والو، لازم لي راقي صحيح. هذا ما كان، ما عندي والو، les analyses كاع ما يخرجوا لاباس بهم. ما عندي والو، ما عندي السكر، ما عندي والو madame. Voilà، استناو تشوفوا كيما هذا ال service هدايا يجي فيه le bol، يجي فيه ال doré منه وتاع الجواز و l'assiette الاخرانية، يجو فيه هاد تاني تاع ال flan. درتهم على حساب l'assiette كيفاش تجي دايره، على حسابها هكذا. ودرت لها انا la soupière باش تجي معاها. هاد l'ensemble تاني كيف كيف يتباع هكذا. تحبوا تزيدوا معاهم les cuillères وكامل، كاينين les cuillères bien sûr. وكاين تاني مدام هاد l'ensemble هذا ولا اروع، يهبل يهبل يهبل. Le prix ومن بعد لو intéressé يدير capture ويبعث لي في الواتساب. ومن بعد les prix مازال ما درتهمش، parce que هادو انا راني دايرتهم service، هي كل حاجة تتباع وحدها، mais انا درتهم لكم des services. درت لكم هاد le bol هدايا، l'assiette تاع الجواز، l'assiette تاع اللحم الحلو ولا je sais pas واش ديروا. الرقم تاعي دوك تحطوا لكم جوجو. و l'assiette الكبيرة هاي ليك madame. Voilà، وهذا تاع لاتاي السهرة في رمضان ان شاء الله، مع يجي معاه تاني هذا مدام، هاوليك يجي الكاس مع sous-tasse ديالو. ومن بعد ان شاء الله ندير لكم les prix برك باش تعرفوا ان شاء الله les prix تاعهم. يجوا كامل فيهم ستة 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 ستة. Voilà، هادو les services دخلتهم لكم. كاين تاني هادي، تقدروا ديروا par exemple هذاك l'ensemble. Bon، ويجي فيها تاني هذا، درت لكم هادي، درتها لكم genre soupière تعمروا فيها الشوربة لداخل، وهذاك زعما ديروا فيه البوراك ولا salade ولا كيما تحبوا، فهمتوا؟ Voilà، درت لكم هادي porte-كيسان. راني live، راني live، ما تعيطوليش s'il vous plaît، راني live، راني live. Voilà، رمضان كريم، ينعاد علينا بالصحة والهنا. درت لكم تاني هادي تاع les épices، هاي ليك. درت لكم par exemple كي تدو هاد l'ensemble تقدروا تدو معاه. Bon، مازال ما كملتش مليح مليح الديكور، OK. لا غالب، كنت مريضه، au même temps كنت نقضي، au même temps يعني كل شيء درته وحدي. يعني c'est difficile مع المرض، مع كل شيء، mais انا لازم نخدم، ما نقدرش نقعد حاكمه الفراش وكشغل نستنى المرض يديني ولا الموت تديني. انا انسانه مناضله، انسانه نحب العمل، donc لازم عليا نخدم مادام حتى نهار اللي ربي سبحانه يدي امانته. الا حب يديني يديني، واذا اكتملت حياتي راني معاكم ان شاء الله ومع ولادي. Voilà، كاين تاني هاد le service هذا في ال gris، تاني انا درته لكم، بزاف بزاف شباب. شوفوا لي ال bol تاع الشرب، هذا جاي gris، وهذا تاع الجواز. ربي يطول في عمرك ان شاء الله عمي، merci beaucoup. وكاين تاني هذا التحتاني، درت لهم هاد les verres ballon، هامليك بال gris، الله الله شابين بزاف. ودرت لهم، بسم الله، درت لهم série تاع les cuillères، درته لهم في l'argenté. Bon، شوفوا نفهمكم حاجه، هادو ما كامل traités، انا ما نجيبش سلعه n'importe quelle سلعه كي العاده. شوفوا par exemple، دوك نفهمكم، يعني يجوا، شوفوا، 18 sur 10، ما بيش راكم تشوفوا فيها ولا لا. لا، هاي لك 18 sur 10، يعني inox traité madame، هادو كامل inox traité. شوفي هاد le service هذا تجي فيه les cuillères الكبار، ويجو فيه les cuillères تاع ال flan، ويجو فيه les fourchettes، راهم كاع ملهيها، les fourchettes راهم كاع ملهي، ويجو فيه les cuillères à café، يعني 4 pièces تاع la série تاع les cuillères و les couteaux. OK، كاين تاني هاد le service هذا تاني بزاف بزاف واو، غني يعني التعريف. كان عندي déjà في ال cuisine، تشوفوا، يجي فيه le bol تاع الشوربه، ويجي فيه تاع الجواز، ويجي فيه تاع ال salade. ودرت له هادو. Bon، هادو ماشي كيف كيف كيما هادو، OK. هادو يجو كبار وهادو يجو صغيورين. شوفوا باش تفهموا، بس باش ما تقولوليش من بعد علاش هادي غالية على هادي وقلتي prix. شوف، ما راهمش كيف كيف، il y a une très très grande différence madame، ماشي كيف كيف. Le son هكذاكم تسمعوا فيا؟ Voilà، هايديك مادام ماشي كيف كيف، يعني هذه صغيرة وهذه كبيره. ما تقولوليش من بعد كيفاش قلتينا السومه، يعني السومه تاع الصغير وتاع الكبير ما همش كيف كيف. OK madame. اوب، بسم الله. Voilà، هاد le service هادو يجوا معاهم. شوفوا s'il vous plaît، ما تقولوليش بيعنا تاع ال flan وحده وهذا وحده. انا راني دايرتهم هكذا service وتعب عليهم، يعني نبيعهم هكذا. ال service يجي complet، يجي فيه بهاد les assiettes، بهادي. تحبوا تزيدوا عفايس en plus، OK، بصح باش تنقصوا ولا تخسروا les services، non. OK، احنا عندنا 85، فنبداو هذوك صحاب 85 وما نعرفوش، نبداو، راهم جاو، راهم جاو، راهم جاو. انا مازال même pas ما قلتش السعر، راهم بداو. شوفوا لي هاد le bol يجي معاه هذا تاع الجواز، ويجي معاه هذاك التحتاني. Voilà، ودرت له هاد الكيسان parce que على حسابو. شوفوا، على حساب، انا درت على حساب الديكور تاعي، OK، كيما هكذا جاي منا، donc الكيسان جايين هكذا. وزدت درت له هادوما. شوفوا، انا هادوما جبتهم لكم، تقدروا ديروا فيهم ال flan comme تقدروا ديروا فيهم salade de fruits، يعني كيما تحبوا، كيما تحبوا. درت لكم تاني كيف كيف على حساب هاد الديكور هذا تاعهم، فهمتوا؟ Voilà، هاملك les services. كاين هاد le service هذا، ودرت لكم هذيك la soupière تجي معاه، هاي ليك la soupière ديالو، vraiment واو واو واو، parce que علاش؟ شوفوا في الغلاق تاعها جاية كيما l'assiette، donc هذيك اللي درتها معاه. استناو تشوفوا، زيدوا درت لكم تاني هاد le service تاني بزاف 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 شباب، يهبل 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 يهبل. Voilà، cuillère. حبسوا ما تبعتوا لي صحاب وال couteau. Voilà، زيدوا. نزيدو نروحو منا. تاني درت لكم تاني les thermos هادو كيما دياولي، كيما اللي عندي انا في ال bibliothèque، تاع الحليب وتاع القهوه. هادو كنتو حوستو عليهم déjà وراني جبت لكم même ليكم تاني. هذا par exemple ديروا salade de fruits ولا، هاي ليك عندكم هاد le bol هدايا، ديري فيه la salade de fruits مع les bols تاوعو تاع 6. هذا الى عشاق les pâtes، pasta. Voilà، par exemple ديري هادي genre soupière هكذايا، ديري فيها سباغيتي ويجوا فيها 6 تاع les assiettes. عندكم تاني une autre soupière تجي في ال carré، هاي ليك. كاين تاني هذا تاع les gratins، كاين هذا تاني تاع les gratins، وكاين هذا الكبير كامل، يعني تقدري ديري فيه gratin comme تقدري ديري فيه des tartes، tarte au citron ولا fraise ولا كيما تحبي، كيما تحبي تقدري ديري مدام. اي حاجه كي حابه ديريها تقدري تستعمليها. الله اكبر، بسم الله، يا لطيف يا لطيف، اف اخ هذا اخت حكمني ال vertige. Alors استناو تشوفوا دقيقة برك، تخت استناو.